وينه جون؟ This is his room. نطوا لي ورا ستيج او لا؟ مش موجودة ورا الستيج. ما بعرف. على اليمين شوي راجعوا بعد. ورا بعد. شو اقول لك؟ Okay guys, please بنجم الزعفة ورحبوا معي بجون عشان. واو هلو دبي. واو جايز، واو جايز، انا اول شيء كثير مبسوط اني هون. اوكي، جيت من سنتين على دبي وهيني بعد سنتين قدامكم عم بعمل شو بدبي كوميدي فيستيفال، وهيدا الشو رح يكون اول شو لإلي تيبت ورح يكون اول سبيشل لإلي. سو ثانك يو سو ماتش انكم هون الليله. افتكرت خلص انه صح انه صرت معروف، يعني انه خلص صار العالم تعرفني، العالم حاضرين نكتي، المدام موافقه، نعم مزبوط. اوكي سو العالم بس اي متى كثير حسيت اني معروف، خاصه انا وفايت اليوم على الثياتر وسمعت وحده عم تحكي مع رفيقتها على التليفون، عم تقول لها يلا ثانيه بدي سكر، وصلنا على الشو تبع جو اشقر. سو سنس كلنا هون الليله كلنا سوا ميلي حلوه. حسيت في عالم عن جد كانت مفتكره جاي تحضر جو اشقر. لا بس جايز، بس عن جد فكرت حالي معروف. برامت عملت التور تبعي، اوكي كنت عم ببرم بيوروب تقريبا وين ما كان، ما حدا عرفني بولا مدينه. لحديت ما في مره وصلت على براسلز وشافني واحد هيك كان تاني ميله من الشارع، طلع فيي قال لي جون اشقر ما هيك؟ قلت له ايه. قام قطع الطريق قال لي انت الكوميديان ما هيك؟ قلت له ايه. قال لي وفي شو اليوم ببراسلز ما هيك؟ قلت له ايه، انه انت جاي على الشو ما هيك؟ قال لي لا ما بحب ستيلك. لشو عذبت حالك تقطع الطريق؟ ولا جاز، ولا مرة أخذت حالي بجدية إنه أكون ستاند اب كوميديان لحديت ريسنتلي. كنت دايما كونسيرند عن الكارير باس تبعي. كلنا بدبي كونسيرند عن الكارير باس تبعنا، صح؟ شو بدنا نكتب على لينكد ان؟ هابي تو اناونس وات؟ ببلد فيه فايس بريزيدنتس أكثر ما فيه سكان، اوكي هابي تو اناونس وات؟ فجأة رجعت فكرت ليه أنا هالقد كونسيرند؟ إنه السياسيين بلبنان منهم كونسيرند، إنه رياض سلامة مثلاً. إيه جايز رح نحكي عن قصص مقايرة، أوكي؟ سو جايز إنه رياض سلامة مثلاً، شو بده يكتب على لينكد إن لما يخلص الكارير تبعه؟ سو قعدت معه، شرحت له وقنعته يقدم على السيزن الجديدة تبع كازا دي بابيل. بركي بنفس الوقت فيه هو يكون الجوفرنر البروفيسور وارتورو وهابلتو. جاز بس ولا كنت دايما كونسيرن عن الكارير باس، بس انا بلشت الكارير تبعي بعالم الان جي اوز، نون جوفرمنتال اورجانيزيشن، عرفتون هولي اللي هلا صاروا يطلعوا مصاري ببيروت، اوكي عرفتون؟ اوكي سو اشتغلت مع ان جي او اسمها سيرج فور كومن جراوند، وكان هدفنا نخلق بيس بيلدينج اكتيفيتيز للبنانيين والسوريين through English teaching. ركزوا معي، اوكي ركزوا معي دبي، اوكي لان هن ما مشي حالهم بالعربي، خلينا نرك على الانجليزي بركي بنقلع. اوكي سو رجعوا طلبوا مني، كان بروجي مول من الامريكان، اوكي سو طلبوا مني لبس الاولاد ثانك يو يو اس فور يور سبورت مع الامريكان ايجل. جون الياس الاشقر عريا سجل 25 بده يلبس علوشي بالنبطيه ثانك يو يو اس فور يور سبورت. هيدي كانت بدايه حرب اهليه. كيف بلشت الحرب؟ عندما قام المدعو جيم ألف بإجبار علوشي. ما أكلت كتير هيدا النكتة ببرلين. anyway.
لا جاز، بس رجعت تركت عالم الان جي اوز، ومعظم بتعرفوا بس انه عندي شركه صغيره هلا مع الازمه صرت شوي اصغر. اتس ا فاميلي بزنس، في انا وامي واختي. هلا نظرا للوضع شحتنا اختي. انا بالشركه جاز تعلمت شو يعني ريزيلينس. اوكي اوكي ما بحبها كثير للكلمه، بس تعلمت شو يعني ريزيلينس. في مره كنا مسافر انا وامي على فرانكفورت، كنا بمطعم كله مفول، سقف المطعم كله ازاز وفي عاصفه كثير قويه. اوكي والمطعم كله مفول، ومن ورا العاصفه بيطير لوح حديد بيشبق فوقنا، المطعم كله بيهرب. امي بتقلي ليك جون اذا فتيت الطاوله اللي حدنا بركي بنقعد محلهم. بس جاز كمان كنت سافر مع امي على الصين لنستورد اغراض. رجعنا لقينا الاغراض يلي بنجيبهم من الصين بنلاقيهم ارخص بالضاحيه، لانه الحزب طلع بيهرب العاب وسيارات ونيترات. anyway حسيت هيدي النكته شوي كونتروفيرشل، لهيدا السبب حضرت ديسكليمر إن شخصيات هذه القصة خيالية لا تمت بالحقيقة بصلة، ولا عن قريب ولا عن بعيد، ولا تعبر عن رأي الكاتب ولا أصحاب الكاتب ولا صاحب المكان ولا أصحاب المكان ولا معين ولا ميديا، لأن عندهم رأيهم بكل شيء. anyway لا بس guys I enjoyed هيدي البارت من حياتي. في مرة كنا مسافر أنا وأمي لبرا واجت تعرفت على سبلاير فرنساوي. قال لها مدام اسكو فوزيت دو ليبان؟ قالت له وي. قال لها اسكو فوزيت كاتو؟ قالت له سي كوا كاتو؟ قال لها chez nous c'est des croyants qui ont beaucoup d'enfants. قالت له هول عنا بنسميهم شيعة. جايز انا كبرت بمدرسة كتير منفتحة، كنا 200 ولد بالبرومو، معنا مسلم واحد بس من المرتبين. اوكي قلت لكم ممنوع بقى حدا يفل هلا. بس كان بدهم ايانا بالمدرسه ننفتح لبقيه المخلوقات. كانوا ياخذونا اكسكورسيون على مدرسه المقاصد لنتفرج على الإسلام عن بعيد. اوكي كان أكتر كونسبت سوشيال ديستانسينج، بس ما كانوا يبعتونا لحالنا، كانوا يبعتوا معنا جايد لتشرح لنا شو عم نشوف. كنا نمشي هيك وتقلنا ceci est un حمودي Il est en train de jouer avec ses autres amis حمودي. بس بعدين كبرت وقلت انه بدي اظهر من الطائفيه واظهر من الكوكون يلي كبرت فيه. فتت USG. في نهار جيت قلت لها لامي مام جايين لعنا عمر وعلي على الغداء. قالت لي جون جايين بنفس النهار. قلت لها مام شو متوقعة يعملوا 7 أيار بين الصالون وأوضة السفرة؟ أمي كانت محضرة بيتزا. توقعت أنت شو معقول يصير هون. أمي كانت محضرة بيتزا. قلت لها مام ما تحطي جامبون بالأكل لأنه عمر وعلي ما بياكلوا جامبون. خلصنا أكل، إجت أمي لعندي قالت لي جون كيف كانت البيتزا؟ قلت لها ليه مام شو في؟ قالت لي حطيت جامبون بالاكل بس ما حدا انتبه. قلت لها مام شو كنت متوقعه؟ انه يكون عمر عم ياكل البيتزا في طعمه طيبه بالاكل، في طعمه طيبه بالاكل، يسوع فرحي. اورايت دبي، كيف الاجواء لليله سو فار؟ اوكي خلونا اشرب مي بهيدا الوقت، خلونا اشرب مي. اوكي زقفوا بهالوقت. اوكي غريب وضع البلد بلبنان. بعرف انه الوضع هيك، الوضع كتير طائفي، الوضع صعب، ما حدا قادر يصاحب، ما حدا قادر يخطب، ما حدا قادر يتجوز،
بس أنا I was lucky إنه لحقت اتجوز وطلق قبل الأزمان. جايز بس اخبركم على السريع شو صار معي، اوكي هيك على السريع، اوكي سو من 11 سنه لهلا اصحابنا عملوا بروبوزل، نحن عملنا بروبوزل، اصحابنا خطبوا نحن خطبنا، اصحابنا تجوزوا نحن تجوزنا، اصحابنا بريجننت نحن طلقنا، سو تكنيكلي سبقناهم بلفه. اوكي وير دوينج جريت. اوكي انا تجوزت جواز مارونه، حدا مجوز هون جواز مارونه؟ اوكي جريت. المدام جايه لحالها، وين جوزك؟ ايه بالسعوديه، جريت جواز مارونه موفق. اوكي سو لا جايز بس صراحة إذا في عالم هون بدها تتجوز جواز مارونة not recommended 2.5 على زوماتو. اوكي سو وبس أخبركم شو صار معي. سو أنا تجوزت بعد 3 أشهر إجت قالت لي إنه حاسة ببلاطة على صدرها. سو أنا حكيت شاب كونتراكتور صاحبنا ليجي يشيل البلاطة. سو لا ولا قالت لي وقتها انه she didn't enjoy sex. بشعة بعرف. سو هلا عم نبش على شهود اذا حدا انترستد. سو مدام سنس جوزك بالسعوديه. سو ولا بلشت بستبس الطلاق وهيك كنت سوبر ملبق بالاول. سو اجى قال لي بي نهار قال لي ليك جون اذا طلع على بالك بركي بنطلع على مرشربيل. نحن وطالعين قال لي انا لما تجوزت امك طلبت من مرشربيل ساين. قلت له اوكي باب شو فرجيك مرشربيل؟ قال لي فرجاني سنجاب. اوكي اكوراي. انا اول شيء كان ببالي انه كنت عم فكر براسه لمرشربيل لما قرر يبعث له السنجاب. قلت له باب انه لما بعث لك سنجاب انه شو فهمت؟ انه شو فهمت؟ قال لي انه شيء غريب ومهضوم، انت تجوزت امك. قلت له جريت يعني لا مبلشين خير. سو انا وصلت على مرشربيل هيك في سكشن لنضوي فيها شموع. وصلت هيك ضويت شمعه قلت له يا مرشربيل اعطيني ساين. جايز طلع الهوا طفى الشموع بالقضاء كله. انا مرشربيل شو قصدك؟ شو معقول؟ شو عم جرب تقول لي؟ اوكي سو جايز بلشت بستبس الطلاق المارونه مدام. بيفيدوا بعدين بنحكي بالتفاصيل. اوكي ما تعتلي هم. اوكي سو جايز اول ستيب اوكي لتطلقوا بالطلاق المارونه هي انه تلاقوا محامي شاطر. بتروحوا عند الخوري يلي كللكم يلي حجزتوا معه اللوكيشن، السيارات، الستريبرز. اوكي بيعطيكم برومو كود ابونا ايليا 21. اوكي وبتروحوا عند المحامي. اوكي تاني ستيب من ستيب الطلاق هي تفوتوا على محكمة مارونية. اوكي حدا فايت قبل على محكمة مارونية؟ لا محمد؟ لا. اوكي بتفوتوا على المحكمة المارونية. في على يمينكم سيدة بشوات وحريصة، وعلى الشمال في مرشربيل وماريلياس. بتحسون باتل اوف ذا باندز هاي سكول ميوزيكال. طالع ماريلياس يا سيف نعلق قعدة طايل. لا بس جايز انه تكرت انه خلصت صح؟ انه بقيت 2.5 سنين عم طلق لزواج ضاين 3 أشهر. انه شو بعد فيه صح؟ انه شو معقول يكون بعد فيه؟ في مرة كنت ببيروت دقت لي محاميتي قالت لي جون اكستك زايدة ملف 60 صفحة على المحكمة. نحن ما بقينا سوا 60 نهار مثل الخلق. فتحت الملف وقريت أول صفحة مكتوب أنه جون يعتبر نفسه بالستاند اب كوميدي تبعه مطلقاً. قلت لها ايه أكيد أنه حملتي حالك فليتي من البيت بعد 3 أشهر. أنه شو معقولة ترجعي؟ شو أنت موسى الصدر؟ إن شخصيات هذه القصة خيالية. لا جايز رجعت بعدين إنه بال60 صفحة بعتي حدا يسجل لي الستاند اب تبعي وكتبتهم كلمة. بعتي حدا يسجل لي الستاند اب وكتبتهم كلمة. دقيت لها وطلبت منها الوورد دوكيمنت لأن أنا وقتها ما كنت كتبهم. لا بس جايز آخر صفحة حتى كل مصاريف العرس.
اوكي، ولقيت انه في محل شاري بلاط من عند اركم ب $150. فاينلي لقينا البلاطه يلي كانت على صدرها من الاول. جايز انا فاينلي طلقت ب 22/2/2022. اوكي، في مره كنت بالشو قلت لهم جايز طلقت ب 22/2. قال لي هيدا صاين من مرشربيل. هيدا نكته مسيحيه. اوكي صح. لا بس جايز بعد ما طلقت قلت انه كان يعني قلت خلص اوكي، صار وقت اتعرف على عالم، صار وقت اظهر، بس كان عندي شيء اسمه separation anxiety. اوكي، سو كنت كل مره اكون بديت مع بنت وهيك الفايبز يكونوا كتير حلوين وهيك قاعدين على الطاوله وهي عم تطلع فيها وانا اطلع فيها وهيك تقول لي ليك جون بس ثاني بدي فوت على الحمام. بس رح ترجعي ما هيك. لا بس وقتها جايز قالوا لي اصحابي انه بركي احسن انه اتبنى كلبه، واتبنيت كلبه عندها مشاكل اكثر مني. اوكي، طبعا اتبنى كلبه عندها سيبريشن انكزايتي اكثر من الانكزايتي تبعي. سو اتبنيت كلبه ما كان معروف مين تبنى الثاني، اذا انا تبنيتها ولا هي تبنتني. سو وصلنا هيك بالاول وجينا اول ليله هيك كانت هي عم تطلع فيها انا اطلع فيها، هي عم تطلع فيها انا اطلع فيها، وخفينا اثنيناتنا على التخت. اجت الساعه 4 الصبح ووعدتني، دلتني على البيبي يلي عملتهم حد التخت، دلتني على الممسحه لاجي مسح البيبي يلي عملتهم حد التخت، لان هي ما فيها تنام وريحه البيت. قعدت معها وشرحت لها انه الساعه 4 الصبح اذا انا عملت بيبي على حالي ما رح قوم. اصحابي قالوا لي انه لازم سجلها بوتي تريننج. كور البوتي تريننج كان ب $600، كور الاسباني كان ب $100. سجلتها اسباني. اجوا قالوا لي اصحابي انه كل مره بسافر لازم احطها باوتيل للكلاب يلي هو اغلى من اوتيلي لما انا سافر. كنت كل مره اجي شوف كل الدوغ اونرز واقفين قدام المانجر تبع الاوتيل عم يسالوها شو كيف كانت كلبتي انا ومني هون. انه جاز شو متوقعين جاوبكم؟ انه كانت عم تتكلبن مع بقيه الكلاب شو؟ انا قلت انه خلص خليني افوت بالجو صح. فتت قلت لها شو مدام كيف كانت كلبتي انا ومني هون؟ قالت لي مسيو تربيه بتبلش بالبيت. جاز وقتها كان بلش كوفيد اوكي، وبلش كل شيء يسكر. في عالم نصحوني جيب بلانتس واهتم بالبلانتس اوكي لغير افكاري. اوكي، جبت 10 بلانتس، قتلت 12 انكلودينج 2 فيك، لانه مشكلتي بالبلانتس انه ما بعرف if it's too dry ولا too wet. وهيدا الشيء بيتطبق على غير قصص كمان. انتوا سوا؟ ايه اوكي، لان بس حسيتها نكزتك على تو دراي. اوكي ما قصدي شيء، بس انه حسيت انه هيك كان شعوري يعني، بس انه ما قصدي شيء. بس هلا بنشوف يعني بنرجع لكم بكمالة الحديث. وقتها قالوا لي اصحابي انه لازم نزل شيء عندي اسمه 100 questions to make someone fall in love with you. جاز مين بيعرف هيدا الشيء؟ it exists. جماعة السنجل كتير مهمة اوكي. 100 questions to make someone fall in love with you. بس جماعة السنجل ما تعملوا ال 100 questions باول ديت اوكي. وانا انه تلميذ يسوعية رحت على الديت قلت لها première question vite posez vos stylos. اجت هي قالت لها السؤال الاول شو اصعب شيء قطعتي فيه بحياتك؟ قالت لي جاوب انت بالاول. قلت لها لا انه انا اصعب شيء طلاقي وهيك وتخطيت المرحله وكله منيح. قلت لها انت شو اصعب شيء قطعتي فيه بحياتك؟ قالت لي توفوا اهلي اثنيناتهم بنفس السنه. انا 1-0. السؤال الثاني ولا وقتها اصحابي قالوا لي انه لازم ننزل تندر. لا بس ولا قالوا لي اصحابي انه لازم ننزل تندر. شو عم تقولي لي؟ لا ولا بامبل ولا شيء. ليه منهارة هالقد مدام؟ ما فهمت مدام. لا والله جايز انا نزلت تندر ببيروت انا بتذكر ببيروت نزلت تندر. لإلي ابلكيشن تندر كانت ابلكيشن كتير غريبة، لأنه آخر مرة ظهرت مع بنت
من 11 سنة كانت على MSN. كنت أنا وقتها جوناثان 103 هي سويتي تويتي _ 101. ولقلي تندر كانت ابليكيشن كتير غريبة سو ما بعرف كيف القصص اوكي ما بعرف ابدا كيف القصص بتصير على تندر سو نزلت تندر ليفت رايت عملت ماتش كتير انبسطت فيه بعته على جروب العائلة كنت سوبر اكسايتد عن جد ما كنت عارف كيف القصص بتصير على تندر اوكي سو اجت قالت لي البنت انه هلا كوفيد وهيك انه كيف بدنا نشوف بعض قلت لها انه ما بعرف يعني انه ما بعرف قالت لي انه بدك اجي لعندك قلت لها اوكي سو اجت البنت لعندي بصراحه انا كنت سوبر موتر اوكي سوبر موتر مش عارف كيف القصص بيصيروا على تندر قلبي عم يدق مليون وجينا وقعدنا عندي على السوفا وهيك فاتحين انية واين وعم نحضر فريندز وهي هيك قاعده حدي على السوفا وكان بدي اقرب عليها بطريقه كتير مسيحيه هي نطت علي شلحت كل ثيابها انا كنت بمود انه ما عندك اخوه شباب انه ما بدك تتعرفي علي اكثر قالت لي لا جورج ماشي الحال اجت قالت لي انه بدك نفوت لجوا قلت لها ما نحن جوا قالت لي لا انا بدك نفوت جوا على التخت قلت لها اوكي نحن وفايتين قالت لي بدي اسالك سؤال قلت انا فاينلي بدها تتعرف علي قالت لي have you ever had high sex انا ما فهمت السؤال بعته على جروب العائله قالت لي لا عن جد انه have you ever had high sex قلت لها ما بعرف صراحه اعلى شيء المجلى جايز الدراي سكس كثير بيفيد المجلى مثلا بس لازم حدا يعلي والمشكل ما بنعرف اذا وات ولا زوم التبوله anyway هيدا so anyway قالت لي هون انه جايز سوري المشكل انه هلا لما عم كمل نكته عم بتخيلكم والأسوأ انه اذا قررتوا الليله تعملوا شيء رح تتخيلوني anyway guys ركزوا انتم معي هون قالت لي انه are you 420 friendly guys اللي فهم يتركها لحاله قلت لها are you 420 friendly قلت لها انا فريندلي بشكل عام يعني انه 420 21 22 ما عندي مشكل فتنا على التخت فهمتي ولا بعد ولا شيء ولا ما وانا بتربت وهي بتربيت وهو بترب ولا ضربة بتحسه عايش ببعبده بس أنا بعرف أوكي بعرف إنه وضع البلد صعب أوكي طائفياً إنه بعرف إنه نحن بلد طائفي بس بالقليل نحن منا بلد عنصري شركة غندور أخذت كل التدابير اللازمة لما بقى تسميه راس العبد وتسميه طربوش هيديك المرة كنت بالسوبر ماركت دق لي بيي قال لي جيب معك علبة طربوش العبد في سوريين بالسال؟ اوكي جايز بس رح اطلب من الكراود السوري انه هلا لما يخلص الشو انه تفلوا لانه لا ثاني بس هقول لك ليش اوكي رح يكون ليش اوكي لانه اخر مره اجى كراود سوري على كراود لبناني بقيوا 30 سنه anyway جايز
عندي سؤال، في أردنيين وعن جد في كتير أردنيين حاسس واو جايز ولا في أردنيين بيضحكوا جايز رحت على عمان عملت ستاند اب كوميدي كان ورك شوب ولا في واحد قال لي شكرا للملاحظة ولا بس بحب الأردنيين لما رحت على عمان عملت الشو كان بعقد وهيك اجت وقتها صاحبتي قالت لي واو جون انا كثير بحب اللهجة الأردنية رجعنا على البيت هيك صرنا هيك بالتخت قاعدين قالت لي جون احكيني أردني قمت قلت لها أنا جيت على دبي وافتكرت إنه خلصنا، أوكي، خلصنا من هول الأسئلة اللي كانوا يسألونا إياهم بلبنان، شو اسمك؟ شو عائلتك؟ to locate you على الخريطة الجيوستراتيجية الطائفية، بس طلع بدبي في سؤال أسوأ بكتير يلي هو وين عايش؟ وين عايش they can locate you على خريطة حياتك قد ايه سرق لك هون قد ايه عندك اولاد قد ايه بتطلع مصاري وين عايش داون تاون كونسلتنت 150,000 درهم وين عايش بزنس باي مختلطة قبل الكنال ولا بعد الكنال وين عايش جبل علي بس فيلا وين عايش؟ جداف تطلع وحدة بالجروب سي او جداف سي اكوتي دو شارجا يطلع صاحبها بيقول لها لا مطرح ما سقطتي دفتر سواقة حياتي بعرف انه مقدرين انه احكي عن الجي في سي اكيد جي في سي سد بوشرية دبي في زوزو على الموتوسيكل عم يبرم ورا الفايف اوتيل اكيد على المونديال سقطوا عليهم المانيا برازيل وفي حدا قاطع مع رنيس الدرب جي في سي بحب اسامي المناطق جي في سي جميرة فيلج سيركل جي في تي جميرة فيلج تراينجل هلا عم يفتحوا جي في بي جميرة فيلج باراليليبيباد وين عايش؟ دي ثانية وين عايش؟ على البالم على البالم فرونت رو شفتوا كيف؟ البالم فرونت رو شو اخذ على البالم؟ ابارتمنت ابارتمنت يعني ما بدي اسالك كم بدروم؟ 2 بدروم على البالم 2 بدروم على البالم قد ايه عم تدفع تقريبا براكتس شريعة جماعة 50 درهم قدموا سيفيات قدموا سيفيات اوكي جاز ولا جاز بس تو بي فير اوكي دبي بلد دبي جاز في عالم شفتها عم تسأل بعض ليك نحن قد ايه عم ندفع اوكي بركي سأل اوكي كان بس اسمعني اوكي دبي البلد الوحيد بالعالم اوكي المدينه الوحيده بالعالم وين العالم بتسال راندوملي اوكي انه قد ايه عم تدفع اوكي ببلشوا العالم يزايدوا على بعض برو 130,000 برو انا 150,000 اوكي بتشوفوا حدهم هيك جماعه الجي في سي هيك قاعدين بيحوسوا اوكي لان ما حدا سالهم اوكي انا كمان غلال الاجار لا ولا بحب دبي a little bit overwhelming اوكي صراحة اوكي اول ما جيت it's a little bit overwhelming اوكي بنعزم على قصص بدبي ما بنعزم عليها ولا غير محل بحياتي عزمت مرة على pancake brunch شو باخد معي على pancake brunch ما في اخد ديسير ما هو ديسير ما في اخد شيء ينشرب ما الساعة 10 الصبح شو بدنا ناخد معنا اخذت معي فروج العبد الله
بعرف في عالم بالكراود عم تسأل سكي عبد الله، اوكي. ببيروت بمناطقنا كنا نسميه بودي. اخذت معي فروج بودي، اوكي. رحت على البان كيك برانش، اوكي. بيصيروا العالم يشرحوا لي قصص ببيتهم ما حدا طلبهم منا، اوكي. فوتوا على بيت العالم بلشوا يشرحوا لكم ليك انا المطبخ عملته مودرن، بس الليفينج روم تركتها بوهيميان. انا كومبليتلي لاجري صراحه. انا لما فرشت بيتي فتت على بنترست كتبت هاوس. لا بس والله بحب دبي. انت شو عبقت؟ شو المشكله؟ انتوا سوا؟ يس؟ لا اوكي. بتعرفوا بعض؟ جيران؟ وين؟ وين اي منطقه؟ تيكوم؟ ولا يو ميد ات للفرونت رو؟ جاز ثاني بس رح اوقف ثاني بس. جاز كثير غريب لإلي الكراود ورك، اوكي. كل العالم دي اكسبكت انه اوكي انا بعمل كراود ورك، اوكي كثير بعقد وكل شيء منيح وهيك، اوكي. بس جاز مش دايما بيزبط. اوكي. في مره كنت بابو ظبي عم بعمل شو، اوكي. جيت عم بحكي بنت، اوكي. كان الجو كثير منيح وعم بحكي البنت، كان كل شيء بعقد، اوكي. كل شيء الفايبس بعقده وكل شيء منيح وهيك. وانا الضوء ضارب بوجهي، شو مني ايش مين في حدا. قلت لها شو جيتي مع امك؟ ما طلعت امها، طلعت صاحبتها، اوكي. جايز لما قالت لي انه مني امها كان في هيك سيلانس بابو ظبي، سيلانس بالامارات، سيلانس على الكره الارضيه، وانا هيك واقف شو بعمل هلا، اوكي. شو عمل؟ اوكي. رجعت على دبي، بعثت لي مساج المرة، مش تركت لي كلمة. يور ايجز، سكسس، شو ما بدك، ريسس، شو ما بدك. ات واز واي بيوند انا شو عملت، اوكي. عن جد قلت لها سوري واعتذرت منها. رجعت بعثت لها بوكيه ورد، كتبت لها عليه هابي ماذرز داي. غريبة اوفرويلمينج دبي. جاز انا عن جد جيت من سنتين ليترلي ما كان حدا قاريني، اوكي. ليترلي لحديت ما عملت نكته وحده ذات وينت فايرل على تيك توك، اوكي. بتعرفوا اياها؟ ما حدا عنده ادنى فكره مين جايين تحضرهم. بتعرفوا لا صراحه ما بنعرف، اوكي. بس هيدي مش شرج تليفونك، هيدي تعمل واحد، اوكي. ما بعرف. مسيو قاعد حد ولادك حاسس صح، اوكي. الوضع سيء جدا. سوري. طلع بيك بيعمل واحد. هلا بنشيلها بالادت. anyway لا بس جايز اوفرويلمينج، اوكي. انا عملت نكته وحده، اوكي. رح نعيدها جايز لاخر مره، اوكي. انا مبسوط عم نعمل هالسبيشل لانه بدي اتخطى هيدا الموضوع. رح اعيدها لاخر مره ايفر، اوكي. كنت بدبي والعالم بتسالني where do you come from. بقول لهم لبنان. بيقولوا لي اوه لبنان، no electricity, no government, financial crisis. Why did you come to Dubai? I came to charge my phone. Guys هي هالقد بايخة نكتة كانت، هالقد بايخة. أسوأ نكتة عملها بحياتي، اوكي. it went viral، اوكي. أنا كانوا الفولورز تبعي 70% فيميل 30% ميل. بعد هالنكتة الفولورز تبعي 10% فيميل 90% من بلدان ما فيهم كهرباء، اوكي. لا بس استقبلني كريس فيد، اوكي. طلعني كريس فيد معه على الشو، اوكي. قال لي جون وات جريت جوك على شو، اوكي. do you have any other joke؟ قلت له no that was the only that was it. ما كان عندي شيء صراحة. أكثر شيء overwhelming أعرف لما يجوا أهلنا يزورونا بدبي. لما أهلي إجوا من بيروت على دبي، أوكي. فرجيتهم كل شيء لأتأكد أنه ما رح يرجعوا يجوا مرة تانية. فرجيتهم كل شيء، اوكي. اجت اختي هون قالت لي ليك جون الميوزيوم اوف ذا فيوتشر بنشوفه نكست سنه. لا خلينا نشوفه هلا وخلص. يلا باي باي، يلا بنروح على البيت. جايز اتس اوفرويلمينج، اوكي. ما بعرف اذا رايحين مثلا مع بيكون على ايكيا، اوكي. رحت مع امي وبيي على ايكيا. جايز كارثه. امي واقفه من ميله عم تنقي هول الصحون يلي طرفهم ذهبي بركي اجى لعند ضيوف، اوكي. وبيي تاني ميل كل ما يشوف واحد لبناني جون هول اللبنانية مثلنا.
بعد شوي بده يبلش يفرجيهم انه هو لبناني بلا ما هن ينتبهوا. بصير بده يحكي امي من قاطع لقاطع بطريقه لبنانيه غريبه. رفقه حبيتي هول الطناجير؟ امي تاني مال. Lies parle en français pour qu'ils ne comprennent pas. كايس كارثة. رحت مع عائلتي على اول دبي، اوكي، جوز اختي فرنساوي، اوكي، وصلت اختي شافت واحد حامل فالكون بايده، قالت له جان شارل اذا بدك روح خد صورة معه، نحن عنا من هول بلبنان. قلت لها تريسي انا ولا مرة شفت واحد قاطع بسوق فرن الشباك حامل فالكون بايده. روحي يا برنسس اوف ارابيا انت يا كبرتي. رحنا على الصحراء، جوز اختي عمل ديون باشينج، اوكي، اختي عملت حنه، بيي كان مفوكس على الرقاصه كل السهره. لا بس بحب دبي. نحن كمان على المولات، اوكي، بس بحب المولات انه انا في مره كنت بالمول وفي تطلع على الريسبشن بتقول الطفله مايا عمرها 6 سنين مضيعه اهلها، الرجاء من اهلها يجوا على الريسبشن. طفله مايا عمرها 6 سنين ضيعت اهلها. قلت يا زيت شو بدي اعمل؟ خليني اروح على الريسبشن اسال عن اهلي. اوكي جايز، انا لو عمري 6 سنين وضيعت اهلي، كنت كبرت بلا اهل، كان هلا عم يستقبلني مالك مكتبي عم يسالني شو كيف ضيعت اهلك، ولا بيي كان عم ينبش على الحمام بالمول وتركني. رحت مع اهلي على القداس بجبل علي. المسيحيين بدبي كتير بيحبوا يروحوا يقدسوا بجبل علي. بيحبوا هيك جبل علي، انه بعد ما خسروا سان تيريز وماريلياس بتحسيهم بجبل علي برو. لا بس بحب القداس. تعرفوا انه بحس جبل علي هن انه بيروحوا العالم على الكنيسه بجبل علي مينلي ليدبروا عرسان لبعض، اوكي، حسيتوا انه في هيدي الفايبز بجبل علي، بيروحوا انه شو بنت مين ولا اي متى نقلت، اوكي، ودغري بتركب المشروع. انا كان عندي صعوبه صراحه اتعرف على عالم بدبي. في مره تعرفت على سبلاير بالشركه الصغيره تبعي، قلت لها انه هيك طالع على بالي هيك شي نهار بركي نشرب قهوه سوا. قالت لي فضل علاقتنا تضلها بروفيشنال. هلا عم نحكي على لينكد ان. It's going well، اوكي. هذيك المره اجت قالت لي انه ليك انه شو بتعمل؟ قلت لها ام ستاند اب كوميديان. قالت لي كثير بحب الستاند اب. قلت لها who's your favorite comedian؟ قالت لي شاكر ابو عبد الله. قلت لها who's your second best؟ قالت لي نور حجار. انا مني بالتوب 10، نحن كلنا على بعض 10. هون جيت قلت لها انه انت اكثر يعني حزب ولا حركه؟ قالت لي كيف عرفت اني شيعيه؟ قلت لها زينب، زنوبه، صراحه عرفت انك شيعيه من صورتك على لينكد ان مع شجره العيد بجبال. باي ذا واي، هيك انه في مره سالتها انه شيعه ولا شيعه فريلانس يعني. يعني لما اجوا اهلي لهون وكانت صاحبتي هون وهيك، قلت انه خلص انه صار وقت صح انه يتعرفوا على بعض. في مره كنا معزومين لعندها وسمعت امي على التليفون عم تحكي خالي عم تقول له ليك اليوم نحن معزومين على sunset early dinner. قلت لها مام نحن معزومين على افطار. جايز رحنا على متحف اللوفر كلنا سوا، اوكي، انا وصاحبتي الشيعيه وامي، اوكي، رحنا على متحف اللوفر. بمتحف اللوفر بتفوتوا هيك في سكشن، اوكي، عن الديانات السماويه، مزبوط، اوكي، بتفوتوا في سكشن كتير حلوه
عن الديانات السماويه، وفي سكشن عن الار اسلاميك، اوكي، عن الاسلام، سكشن كتير حلوه. بتفوت امي انه هي بدها تنفعط، اوكي، انا بدها تعمل حالها انه هي يعني واو جان ريغارد لي موسكي، مش معقول شو حلوين، لان امي كل حياتها عايشه بفنلندا وكانت اول مره بتجي بتتفاجئ، اوكي، بالكولتور الاسلاميك. واو جان طلع مش معقول، انا عم تسمعها لسه واو طلع يا الله شو حلوين وهيك. بعد شوي بتعمل هيك هيدا الملاك جبرائيل نحن كمان عنا منه. طلعت فيها صاحبتي قالت لها طنط ما هو ذاته نحن وياكم. اوكي، حاسس جايز في مسيحيه بالسال لدرجه انه ما معكم خبر انه الملاك جبرائيل هو ذاته، يعني حاسس لانه طلعت هيك في عالم نكزوا بعض حتى جبرائيل اخذوا لنا اياه. دي دونك امي وصاحبتي هيك عملوا بوندينج. اخر مره نزلنا على لبنان، اوكي، بتعرفوا انه نزلنا فتره كريسماس، اوكي، بتعرفوا كريسماس شيعا's favorite season. قلت لها لصاحبتي ولأمي انه اذا بدهم هن يركبوا الشجره. انا فليت، رجعت بعد ساعه، شفت الشجره بولات اخضر اصفر مع وحديه نصرك هز الدنيا، المغاره مركبه تحتها دهاليز وشبكات اتصال، المجوز بدهم يحرروا بيت لحم ابتداء من الضاحيه، والرعيان لابسين تيشرتات ثانك يو يو اس فور يور سبورت. جايز ثانك يو، هيدا كان وقتك. ثانك يو دبي، كنتوا بتعقدوا، هيدا كان اخر شو لوين عايش. ثانك يو سو ماتش جايز، ثانك يو سو ماتش جايز. اوكي، بس بدي اقول شغله، اوكي، بس بدي اقول شغله، اوكي، هلا خلص الشو، اوكي، وحكينا عن كل هول الاخبار. اوكي، هيدا الشو صرت عامله اكثر من 50 مره وين ما كان بيوروب بالبلدان العربيه and it went great. اوكي، العالم كانوا عم يضحكوا وعم يتسلوا، وانا كنت كل هيدا الوقت مفتكر انه اوكي عم نضحك، عم نتسلى، عم نحكي عن اخبار طائفيه، عن اخبار عنصريه، بس بنفس الوقت انه نحن كمجموعه عم نفكر صح وعم ننتقد بطريقه كتير موضوعيه لكل القصص يلي سمعناها وعشناها ويلي ما بدنا نعيشها بقى، صح؟ لحديت ما عملت هيدا الشو بفرنسا، واجت مره لعندي قالت لي جون برافو عم تحكي عن الاسلام. هيدي المدام ما فهمت شيء من الشو من اوله لاخره. اوكي، بس لاتاكد انه رح اتفادى هيدا المشكل. اوكي، نحن هون محظوظين انه عايشين اليوم بالامارات، صح ولا غلط؟ يلي بدي اطلبه منكم طلب واحد، بس ترجعوا لعندكم على البيت وتفكروا بهيدا الشو، بس تفكروا بقصة وحدة، انه بركة نحن مش بس ضحية النظام يلي وصلنا لهون، بس كيف نحن اشتغلنا بالسابق وبعدنا لهلا اوقات عم نشتغل لنساهم ليوصل بلدنا للوضع السيء اللي وصل له. ثانك يو سو ماتش جايز، كان معكم جون أشر. بتعادوا. ثانك يو سو ماتش دبي. ثانك يو جايز.